السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء ديالي وصديقاتي، وليداتي وحفايدي، تعطلنا عليكم واحد شوية، وين راه البنت اللي كانت تصورني راه ما كانت مشات لكادير كتقرا، وتعطلنا شوية على الفيديوهات. واش غنقول لكم، كي دايرين مع هاد البرد وكي دايرين مع هاد الشتا هادي. ايوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد كما صليتي على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم. عندنا واحد الموضوع اصدقاء ديالي وصديقاتي، انا ما عاجبنيش الحال، في الحقيقة ما عاجبنيش الحال. هاد الجزائريين اللي داخلين وكتضيفوا فيهم، ما خلاو ما شتموا فينا، ما خلاو ما شتموا في العيالات ديالنا، ما خلاو ما شتموا في الرمز ديال الوطن ديالنا، الملك ديالنا الله ينصرو، ما خلاو ما علقوا علينا، ما خلاو ما فضحونا، سبونا، عايرونا. انت ما كتضيفوهم. واحد داه للدار فرش ليه البيت، كي دايرة الصلاة وكي دايرة الناموسيه وكي دايرة، ها انتوا مرحبا بك. علاه انت رحبوا بك؟ ياك شدوا الدراري ديال الكره اقل من 17 سنة، اقل من 20 سنة، ياك كلشي سلخوهم، عطاوهم العصا في بلادهم. ياك شدوا، مشى الفريق ديال بركان، ياك ساعتين هما شدوهم في المطار، هضروا عليهم، سولوا فيهم، وانتم كتضيفوهم بحال هذيك اللي خارجه، واش راجلها ولا خوها ولا خارجه بداك السميطات هنايا فاضحه راسها، راجلها داير دوك الشناقات من هنا، بحال الا درتي ديك الشناقات المعزل الرومية باش ما يتكلش ليها الذراع ديالها مع الارض. اشنو هذيك الحالة؟ وجايبين الحلوة وجايبين، اش هاد الحالة؟ خاوه خاوه تعنقوا فيهم، خاوه خاوه، الا مشى للقهوة ما يخلص، الا ركب في الطاكسي ما يخلص، الا دخل l'hôtel ما يخلص. اش هاد الشيء هذا؟ راه حشومه، راه عيب عليكم، والله العظيم الا عيب عليكم، والله ما فيكم النفس ديال الوطن، والله العظيم الا غير كتخربقوا. انا راه كنهضر غير بالفقصيد، راه كاع لا يطلع هاد القناة هادي كاع، غير خصني انا نخرج داكشي اللي ضرني في خاطري. راه عيب عليكم. شوف اش دايرين التصويره ديال الملك ديالنا في لوطيل، شوف اش دايرين الراية ديال المغرب في لوطيل، شوف الصحفي اللي جا اش كيقول، اللي قال لك التيرانات ما فيهم ما يتشاف، قال لك البلاد ديال المغرب كلها مخربه، كلها ما فيها ما يتشاف، والتيرانات خاسرين عليهم الناس الملال ديال الفلوس. سيروا داك الخير اللي غديروا في هذوك الجزائريين، ديو على دوك المركوبين ديال الزلزال، سير دوهم لهذاك لا سفي ولا فين اللي يلا داز عليهم الفيضان. هذاك الشيء اللي غتعطيو لهذوك عطيو لهذوك. واش هما تيعاونوكم شي حاجة ولا كيعطيوكم شي حاجة؟ عطا يضحكوا علينا وغرقوا وماتوا وعندهم، وانتم ما والله العظيم الا انتم بغيتوا تطلعوا القناة ديالكم، والله ما الرجال، والله ما العيالات، والله ما فيكم الروح الوطنية، وحق لا اله الا الله. انا ضرني خاطري، خصني نخلي المخزن داكشي اللي دار ليهم، جا يمشي للوطيل، جايب بديك ال contrat ديالو ولا ما نعرف، يمشي للوطيل، ما جاش بال contrat ديالو يمشي برا، ما يشوف مني باش ينقصني، حيت ما عمرهم فرحوكم. وإني نتوما ولاد الحرام، خوا خوا يخوي باباكم الدروس، لا نتوما ولا هما، لا غنشجعوهم تيشجعوكم، نهار كيشجعوكم تيضربكم بالقراعي، يعمروا القراعي، حاشا وجه الناس، حاشا الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو بالبول ديالهم يبقاو يصيفطوهم لعباد الله. يلا مالكم؟ ودابا ملي جاو عندكم ايوا مرحبا، خوا خوا، حنا كنبغيو بلاتي يمشيو لبلادهم، بلاتي يرجعوا. والله يا تصيلتكم تتسمعوا اللي ما عمركم سمعتوه في حياتكم. انا ضرني خاطري، والله الا ضرني خاطري. انا الجزائريين راه ما كنحملوش، عندك الجزائريين، عندك التوانسة، عندك القطر، هادو راه ما دايزينش عندي انا، حيت هادوك ولاد الحرام نكارين الخير. درنا خير في الجزائر تاعينا، النهار خرجوا فينا طول وعرض. درنا خير في تونس تاعينا، النهار هذاك التمساح عندهم داك الراس التمساح خرج فينا طول وعرض. يلا القطر نهار هي انا كرهتو من كاس العالم ديال 2022، النهار اللي غتلعب المغرب مع فرنسا ما حاضرينش، ما حاضرش هذاك اللي هز الراية وتيتفرنس لينا كي الراس المشوط. ما كتفكروش، ما كتسولوش، ما كتقولوش اشنو كاين. النهار مشى ديال الجيش لمصر، ياك حبسوا الناس المتفرج اللي غيمشيو يدخلوا لل terrain. كيشجعوا فريق ديال الجيش، حبسوهم برا ما خلاهمش يدخلوا. نتوما كطيحوا عليهم كالدوده، نتوما شوف والله العظيم الا نتوما مراد مراد مراد، ويني مراد غير شي حاجة اللي ما فيها نفع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.